على باب الله الفجر بالغبشة راح، على باب الله الفجر بالغبشة راح، خاطر المغرب يجي بعلاقة، ما تغر الدنيا هذا ابن الحلال، صورة اهل البيت كل املاكه. فلس ما عنده وركض على الخبزة، كان يرجع بلقمة وجرح مسواقه. من سمع بالفتوى حي على الجهاد، قال خادم واول الدقاقه. لابو هاشم فدوة واستشهاد روح، الموت شبقه وما اهد شباقه. لابو هاشم فدوة واستشهاد روح، الموت شبقه وما اهد شباقه. لابو هاشم فدوة واستشهاد روح، الموت شبقه وما اهد شباقه. بس شرط واحد اريد الهد اكون محاقن ووجه بوجه الملاقه، يقعد براس الفشق لو جان ضيف، شتافه خليه للتفق تعلاقه. هيج راد المعركة لصدر ابن ابوه، القبل داعش جرباه وضاقه، بالمرقط ما كشخ بجلده لون، الغيرة تتنقب شفن بفراقه. وهسه جاه الفايخ القاضيها نوم، الصفقوا اعلامهم ذولاك، اخذ كم صورة العصر شوفوني عود ما يلحقوني وشنو التفاقة. فرق ما بين اخو خيته اللي ينطروح وبين ذاك اللي يشرد بطقطاقه، فرق ما بين اخو خيته اللي ينطروح وبين ذاك اللي يشرد بطقطاقه، بين ذاك اللي يشرد بطقطاقه. هندسة الصوت حسين الزرجاوية. كلمات وإلقاء الشاعر طه الزبير.